الفصل الخامس. وآخرون باعوا. إخواني، خرج أبونا من الجنة بذنب واحد، ونحن نريد دخولها بكل هذه الذنوب، وهي خلاصة موعظة أبي النضر سالم بن أبي أمية، وهو من تابع المدينة، وكان يفد على عمر بن عبد العزيز ويعظه. قال له يوما: يا أمير المؤمنين، عبد خلقه الله بيده ونفخ فيه من روحه وأسجد له ملائكته وأسكنه جنته، عصاه مرة واحدة فأخرجه من الجنة بتلك الخطيئة الواحدة، وأنا وأنت نعصي الله كل يوم مرارا ونتمنى على الله الجنة. ومعلوم أن كل من مات على التوحيد يدخل الجنة. قد يدخل النار فترة، لكن لا يخلد فيها ما دام في قلبه مثقال ذرة من إيمان، ولو عمل من المعاصي ما عمل، كما أنه لا يدخل الجنة أحد مات على الكفر ولو عمل من أعمال البر ما عمل. وهذا اعتقاد أهل السنة والجماعة. فالأحاديث التي تحوي قوله لا يدخل الجنة معناها إذن: ألف، لا يدخل الجنة دون مجازات إن جازاه الله، وقد يتكرم الله بأن لا يجازيه. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. وقد يكون ذلك بسبب أو بغير سبب. ووعيد الله لعصاة المسلمين بالخيار، إن شاء عذبهم وإن شاء عفى عنهم. باء، أو لا يدخلها مع المتقين أول وهلة بل يتأخر. جيم، أو هو محمول على من استحل الذنب. البائع الأول: المتبرجات. قال صلى الله عليه وسلم: وشر نسائكم المتبرجات المتخيلات وهن المنافقات، لا يدخل الجنة منهن إلا مثل الغراب الأعصى. عدة أسباب تقف وراء هذه العقوبة الشديدة والحرمان المريع. الأول: السيئات المضاعفة التي تجنيها المتبرجة من وراء كل مرة تخرج فيها وكل عين تقع عليها. سبب ثاني هو إصرارها على ذنبها وتكراره مع عدم التوبة منه. والسبب الثالث: الاستصغار، حيث تستصغر المتبرجة ذنبها، تعتاده في البداية ثم تستصغره في منتصف الطريق، ثم يتدهور إيمانها في النهاية لينسلخ من قلبها كل استقباح للذنب، وتعود تفاخر بزينتها وتبرجها. ورابع: إثم الدعوة الصامتة إلى تبرجها، خاصة إذا كانت من القدوات التي تؤثر في غيرها من النساء، لتبوء بإثم تحريك رغبة الشر في النفوس وترغيب غيرها في التبرج وحملهن عليه. والسبب الخامس: مجاهرة صاحبته به، وشتان ما بين ذنوب السر وذنوب العلانية عند الله، لأن ستر الله على العبد في الدنيا فيه رجاء عدم فضحه به في الآخرة. وستر الله نعمة عظمى، يستر سبحانه القبيح ويظهر الجميل، والمجاهرة كفر بنعمة الستر وركل لها. ولذا صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أن قال بعد رجم ماعز الأسلمي لزناه: اجتنبوا هذه القاذورة التي نهى الله عز وجل عنها، فمن ألم فليستتر بستر الله عز وجل. ومن هنا قال ابن القيم: المستخفي بما يرتكبه أقل إثما من المجاهر المستعلن، والكاتم له أقل إثما من المخبر المحدث للناس به، فهذا بعيد من عافية الله تعالى وعفوه. البائع الثاني: جار السوء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. والبوائق هي جمع بائقة وهي الشرور. وفي المثل الذي يضرب لمعاناة جار السوء قول من باع داره: بعت جاري ولم أبع داري. ولذا قال الشاعر: يلومونني أن بعت بالرخص منزلي ولم يعلموا جارا هناك ينغص، فقلت لهم كفوا الملام فإنما بجيرتها تغلو الديار وترخص. ولذا استعاذ النبي صلى الله عليه وسلم من جار السوء، وعلمنا أن نستعيذ منه قائلا:
اللهم إني أعوذ بك من جار السوء في دار المقامة، فإن جار البادية يتحول. وفي العصر الحديث ساءت الأخلاق وضاقت النفوس وزادت الجهالات وعمت العداوات، فإن هذا من عصور مضت، حيث كان الرجل فيما مضى إذا أراد شيء جاره أو صاحبه طلب حاجته إلى غيره. وهؤلاء كان أحدهم يرعى الجار ولو جار، ويكرم الحميم ولو جرعه الحميم، ويستقل عطاءه الجزيل إذا قدم للنزيل، ويغمر الزميل بالجميل وينزل سميره منزلة أميره. فليت خطاب الجنة اليوم يسلكون نفس الطريق. البائع الثالث مريض القلب. عن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يدخلون الجنة: الشيخ الزاني، والإمام الكذاب، والعائل المزهوب. وقد روى أبو هريرة رضي الله عنه حديثا آخر خص هؤلاء الثلاثة ليس فقط بالحرمان من دخول الجنة على هول هذه الكارثة، وإنما بعقوبات أخرى متتالية. فقال مخبرا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم: شيخ زان، وملك كذاب، وعائل مستكبر. السبب في فداحة جريمة هؤلاء ما شرحه القاضي عياض. سببه أن كل واحد منهم التزم المعصية المذكورة مع بعدها منه وعدم ضرورته إليها وضعف دواعيها عنده، وإن كان لا يعذر أحد بذنب. لكن لما لم يكن إلى هذه المعاصي ضرورة مزعجة ولا دواع متعدية، أشبه إقدامهم عليها المعاندة والاستخفاف بحق الله تعالى وقصد معصيته لا لحاجة غيرها. فإن الشيخ لكمال عقله وتمام معرفته بطول ما مر عليه من الزمان وضعف أسباب الجماع والشهوة للنساء واختلال دواعيه، لذلك عنده ما يريحه من دواعي الحلال في هذا ويخلي سره منه، فكيف بالزنا الحرام؟ وإنما دواعي ذلك عند الشباب الحرارة الغريزية وقلة المعرفة وغلبة الشهوة لضعف العقل وصغر السن. وكذلك الإمام لا يخشى من أحد من رعيته ولا يحتاج إلى مداهنته ومصانعته، فإن الإنسان إنما يداهن ويصانع بالكذب من يحذره ويخشى أذاه ومعاتبته أو يطلب عنده بذلك منزلة أو منفعة، وهو غني عن الكذب مطلقا. وكذلك العائل الفقير قد عدم المال، وإنما سبب الفخر والخيلاء والتكبر والارتفاع على القرناء الثروة في الدنيا لكونه ظاهرا فيها وحاجات الناس إليه، فإذا لم يكن عنده أسبابها فلماذا يستكبر ويحتقر غيره؟ فلم يبقى فعله وفعل الشيخ الزاني والإمام الكاذب إلا لضرب من الاستخفاف بحق الله تعالى، والله أعلم. نسائم الأشواق. قال ابن القيم: ومن هداية الحمار الذي هو من أبلد الحيوان أن الرجل يسير به ويأتي به منزله من البعد في ليلة مظلمة فيعرف المنزل، فإذا خلي جاء إليه ويفرق بين الصوت الذي يستوقف به والصوت الذي يحث به على السير. فمن لم يعرف الطريق إلى منزله الأول وهو الجنة فهو أبلد من حمار. البائع الرابع المتكبر، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من في قلبه مثقال ذرة من كبر. فمثقال الذرة من الكبر تمنع دخول الجنة. ويا لها من عقوبة شديدة دفعت كبار الصحابة إلى التفتيش في قلوبهم عن ذرات الكبر وبقاياه. هذا عبد الله بن سلام يمر بقوم وعلى رأسه حزمة حطب، فقال له ناس: ما يحملك على هذا وقد أغناك الله؟ فقال: أردت أن أدفع به الكبر، وذلك أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
لا يدخل الجنة عبد في قلبه مثقال ذرة من كبر. ولماذا يمنع الكبر من دخول الجنة؟ لعل السبب في ذلك أن الكبر رسول البغض، ويورث مقت الناس ويوغر صدور الإخوان، والناس شهداء الله في الأرض، فمن كرهه الناس كرهه الله ولا بد. وهل يدخل الله جنته عبدا يكرهه؟ لذا بشر النبي صلى الله عليه وسلم: من فارق الروح جسده وهو بريء من ثلاث دخل الجنة: الكبر والدين والغلول. ويكفي الكبر شؤما أنه أول معصية ارتكبت في الوجود، حين تكبر إبليس فطرد من الجنة، ومن قلد الشيطان في كبره ناله نفس مصيره فطرد كما طرد، وإن أتى بالأعمال الصالحة والقربات الظاهرة. ولذا لما سئل سلمان عن السيئة التي لا تنفع معها حسنة فقال: الكبر. ومن هنا حق لغير واحد من الحكماء أن يعتبر أن الكبر فضل حمق لم يدر صاحبه أين يضعه. وربنا عز وجل تعجب من كبر عباده مع حقارة ما خلقوا منه، فأوحى إلى رسوله صلى الله عليه وسلم ليبعث إلينا بهذه الرسالة العلوية ويقدم لنا هذا المشهد المعبر عن بسر ابن جحاش رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بصق يوما على كفه ووضع عليها إصبعه، ثم قال: يقول الله تعالى: يا ابن آدم أنا تعجزني وقد خلقتك من مثل هذا، حتى إذا سويتك وعدلتك مشيت بين بردين وللأرض منك وإيد، فجمعت ومنعت حتى إذا بلغت التراقي قلت أتصدق، وأن أوان الصدقة. ومن صور الكبر التي قد تغزو القلب وتسكنه دون أن يشعر عدم الخضوع للحق حين تسمعه من أصغر منك أو حتى أجهل منك، حب مشي الناس حولك واجتماعهم عليك، الأنفة من مجالسة البسطاء والفقراء، الترفع عن قضاء حوائج الناس، عدم الاعتراف بالخطأ والمكابرة فيه، رؤية فضلك على من هو دونك، فلا ترى أحدا إلا ولنفسك الفضل عليه. البائع الخامس النمام. قال صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة نمام. وفي رواية أخرى قتات. لكن ما النميمة؟ النميمة نقل كلام الناس بعضهم إلى بعض على جهة الإفساد بينهم، والنمام معناه في كلام العرب الذي لا يمسك الأحاديث ولم يحفظها، من قولهم: جلود نمة إذا كانت لا تمسك الماء يقال نم فلان إذا ضيع الأحاديث ولم يحفظها، ويقال للنمام القتات إذا مشى بالنميمة. القتات هو الذي يجمع القط، وهو ما يوقد به النار من حشيش وصغار الحطب. وزاد أبو حامد الغزالي: حد النميمة كشف ما يكره كشفه، سواء كرهه المنقول عنه أو المنقول إليه أو طرف ثالث، وسواء كان الكشف بالكناية أو بالرمز أو بالإيماء، فحقيقة النميمة إفشاء السر وهتك الستر عما يكره كشفه. فلو رآه يخفي مالا لنفسه فذكره فهو نميمة، وهي تنبعث من نفسية مريضة لا تقع إلا على الخبيث. كما وصف ابن زنجي البغدادي نفرا يمشون في الناس يبغون العيوب لمن لا عيب فيه لكي يستشرف العطب، إن يعلم الخير يخفوه وإن علموا شرا أذاعوا وإن لم يعلموا كذبوا. وصف بعض الزهاد النمام بصاحب الجرائم الثلاثة، حيث جاء رجل إلى حاتم الزاهد بنميمة فقال: يا هذا أبطأت عني وجئت ب3 جنايات، بغضت إلي الحبيب وشغلت قلبي الفارغ وألبست نفسك التهمة عندي وأنت آمن، فكم دم أراقه سعي ساعي، وكم من صفيين تباعدا، وكم من متواصلين تقاطعا، وكم من محبين تفرقا، وكم من 2000 تهاجرا، وكم من زوجين تطالقا،
فالنمامون لصوص المودات، إذا سرق اللصوص المتاع سرقوهم المودة، لذا كرههم الله أكثر من كره من خلقه. فقد وجد في حكم القدماء أبغض الناس إلى الله المثلث. قال الأصمعي: هو الرجل يسعى بأخيه إلى الإمام فيهلك نفسه وأخاه وإمامه، أي يهلك نفسه عند الله بوشايته، ويهلك أخاه في الدنيا ببطش الإمام به، ويهلك الإمام في الآخرة بدفعه نحو الظلم. من نم في الناس لم تؤمن عقاربه على الصديق ولم تؤمن أفاعيه، كالسيل بالليل لا يدري به أحد من أين جاء ولا من أين يأتيه، فالويل للعهد منه كيف ينقضه، والويل للود منه كيف يفتيه. ولذا ولكي يحبط كيد النمام في مهده نصح أبو حامد الغزالي قائل: كل من حملت إليه نميمة وقيل له فلان يقول فيك أو يفعل فيك كذا فعليه 6 أمور. الأول: ألا يصدقه، لأن النمام فاسق وهو مردود الشهادة. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. ولذا كان خالد بن صفوان يقول: قبول قول النمام شر من النميمة، لأن النميمة دلالة والقبول إجازة، وليس من دل على شيء كمن قبل وأجاز. الثاني: أن ينهاه عن ذلك وينصحه ويقبح له فعله. الثالث: أن يبغضه في الله تعالى، فإنه بغيض عند الله تعالى، ويجب بغض من أبغضه الله تعالى. الرابع: ألا يظن بأخيه الغائب السوء. الخامس: ألا يحمله ما حكي إليه على التجسس والبحث عن ذلك. السادس: ألا يرضى لنفسه ما نهى النمام عنه، فلا يحكي نميمته عنه فيقول فلان حكى كذا وكذا فيصير به نماما ويكون آتيا ما نهى عنه. وإذا سمعت نميمة فتعدها وتحفظن من الذي أنباكها، وذر النميمة لا تكن من أهلها، وتجنبا من صاغها أو حاكها. البائع السادس: آكل الحرام. عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة جسد غذي بحرام. نفس الوصية تكررت على لسان رسولنا صلى الله عليه وسلم لأهميتها ورحمته بنا. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خاطب أحد أصحابه: يا كعب بن عجرة، إنه لا يدخل الجنة لحم نبت من سكت. ومن هنا يتضح أن آكل الحرام مطرود عن باب الجنة. وإذا كان الجنب ممنوعا من دخول بيت الله، والمحدث محرم عليه أن يمس كتاب الله، مع أن الجنابة والحدث حدثان مباحان، فكيف بالمنغمس في وحل الحرام وخبث الشهوات؟ لا شك أن لحمه الخبيث جعله مطرودا من أطهر مكان جنة الخلد، والتي سميت لطهرها من كل الآفات حظيرة القدس، والقدس الطهر، لذا لا تقبل أن يسكنها إلا الأطهار. لذا اندهش ابن الجوزي على صفحات كتابه المدهش قائلا: من نبت جسمه على الحرام فمكاسبه كبريت به يوقد. وفضح أبو حامد الغزالي عبادة المغترين من آكل الحرام حين صرح: العبادة مع أكل الحرام كالبناء على أمواج البحار. يوسف بن أسباط وكأنه استرق السمع إلى حديث إبليس مع أعوانه، ثم نقل لنا ما سمعه فقال: إن الشاب إذا تعبد قال الشيطان لأعوانه: انظروا من أين مطعمه،
فإن كان مطعم سوء قال دعوه يتعب ويجتهد فقد كفاكم نفسه، إن اجتهاده مع أكل الحرام لا ينفعه. البائع السابع الإمام الغشاش. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من إمام يبيت غاشا لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. وغش الرعية بسرقة ثرواتها وكتمان الأسرار عنها وإيثار المصلحة الفردية على المصلحة العامة والكذب عليها، وهو نوع من المكر والخداع. وقد توعد النبي صلى الله عليه وسلم هؤلاء فقال: من غشنا فليس منا، والمكر والخداع في النار. وهذه ثلاثتها من الكبائر. قال المناوي: وأخذ الذهبي من الوعيد على ذلك أن الثلاثة من الكبائر فعدها منها، ويقتضي عدم الغش تقديم النصح، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد استرعاه الله رعية فلم يحطها بنصيحة إلا لم يجد رائحة الجنة. والحديث دليل على عظم المسؤولية على كل من ولي رعية، ومنه الرجل مع أهل بيته، وكل من ولي أمرا من أمور المسلمين، بأن يحفظ حقهم في نصحهم وعدم الغش لهم. قال الإمام النووي: قال القاضي عياض: معناه بين في التحذير من غش المسلمين لمن قلده الله تعالى شيئا من أمرهم واسترعاه عليهم ونصبه لمصلحتهم في دينهم أو دنياهم، فإذا خان فيما اؤتمن عليه فلم ينصح فيما تقلده، إما بتضييعه تعريفهم ما يلزمهم من دينهم وأخذهم به، وإما بالقيام بما يتعين عليه من حفظ شرائعهم والذب عنها لكل متعد لإدخال داخلة فيها أو تحريف لمعانيها أو إهمال حدودهم أو تضييع حقوقهم أو ترك حماية حوزتهم ومجاهدة عدوهم أو ترك سيرة العدل فيهم، قد غشهم.